والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كثيرين البنات، لبس عليكم بخير مشاهدين والمتابعين ديالي اينما كنتم، اخوان واخوات كلكم من الصغير حتى الكبير. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. تحية من الوصفات البدوية ام نور، تحية لكم كاملين من اينما كنتم، فينما كتشاهدوني عبر العالم كامل، خارج ارض الوطن وداخله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم اليوم كما كتشوفوا في يدي حبرشات. جبت لكم هاد الوصفه هذه. راكم عارفين هاد الايامات البرد وبزاف الناس مصابين بالكحه وبالبرد وهاد النزلات، واخا كنشربوا السير واخا كنشربوا الدواء ما كيعطيناش نتيجه. مع الاسف كنبقاو نعانيو شويه، كيعطينا ولكن شويه كيطول فينا. وجدت لكم وصفه طبيعيه الحمد لله باذن الله، في 3 ايام تبعوها راه غتمشي الكحه ما غتبقاش، والبرد ونزلات البرد كاملين راه زوين. هاد الوصفه راه غادي نعطيها لكم متكونه من حب الرشاد. معروف حب الرشاد، معروف فوائد كتيره وعديده على الصحه ديالنا، وطبيعه الحال راه عنده الاضرار وعنده المنافع. يعني قال لك الواحد الا زادت عند حدها كتقلب الى ضدها. الواحد يدير واحد الحاجه ولكن يديرها بنظام. الا درتيها بنظام لا شوف راه زوينين، غير ما كنعرفوش ليهم. الا استعملناهم بنظام راه ما غتكون حتى شي اضرار. استعملناهم بشكل غير منظم بشكل مفرط راه غادي يكون اضرار طبيعه الحال. المهم اليوم جبت لكم وصفه لعلاج الكحبه والناس اللي كتكون فين كطول فيهم ديك الكحبه وما كتبغيش تحيد، واخا كيشربوا داك الستيرو ما كتبغيش تمشي ديك الكحبه بسرعه. المهم جبت لكم علاج ديالها بسرعه فعال زوين، غير من وصفه ومن عشبه واحده بحب الرشاد. كناخذوا حفينه ديال حب الرشاد صغيره ما يعادل 2 معالق. نستوهم طبيعه الحال ونغسلوهم مزيان من الغبار ومن كل شيء، كنقوهم مزيان وكنديروهم وكنفيضوا واحد الكاس ديال الحليب حتى كيفيض يطلع لنا ديك الفيضه ديالو، وكنرميو فيه هذاك الحب الرشاد وتنخلوه يفيض فيه تاني واحد الطليعه، كتفيض فيه على البوطه مع النار مهيله حتى كيطلق لينا داك البرشات وكيتباخ واحد 2 دقائق ولا 3 دقائق، وكنطفيو عليه ونخلوه حتى كيبرد لينا هذاك الحليب. وكنشربوه في الليل قبل النعاس يوميا، كاس ديال الحليب مع برشات في الليل قبل النعاس مدة 3 ايام. 3 ايام كتمشي الكحبة، ما كتبقاش بإذن الله. الكحبة كتمشي. هذا هو السير ديالي انا الوحيد اللي كنستعمل الحمد لله ولله الحمد في هذا البرد. ما كناخذ لا سيرو ولا حتى شي حاجه، فقط الحب رشات والحليب. فين ما نتصاب بالكحبه ولا تضربني البرد ولا نحس بقرجوتي يضربها البرد ولا شي حاجه، وليت ديك البحوحه اللي كما كنشوفها شي واحد كيتصاب بالبرد، فقط كناخذ كويس ديال الحليب كندفيه، كندير معاه معلقه ولا 2 ديال حب الرشاد، كنعاود تاني نزيدو على البوطه يطلع واحد شويه، يطيب واحد شويه 2 دقائق ولا 3 دقائق، كنطفي عليه يبرد وكنشربو وكنعس بحال رحمه الله. المهم تبعوه 3 ايام، اللي عندهم الكحبه يتبعوه 3 ايام ولا 4 ايام متابعه، راه باذن الله احسن من السيرو، احسن من اي دواء باذن الله. تشافوا وتعافوا. وغادي نعطيكم فوائد كثيره وغادي نعطيكم نصائح على حب الرشاد وشنو علاش كيلاق لنا الحب الرشاد شنو هو الفوائد وشنو هو الخطر ديالو، وقتاش نشربوه، خصوصا النساء الوقيته اللي ما خصهمش يشربوه واللي ما خصهمش يقربوا ليه، الوقيته اللي خصهم يشربوه. حب الرشاد زوين البنات، زوين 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 المشاهدين ديالي كاملين، زوين للبرد، زوين النساء اللي كيعانيو حتى هما من البرد وباغيين يولدوا يشربوا ويتبعوا باذن الله يجيب الفرج عليه. زوين داك اللي كيعاني من هشاشة العظام، اللي عنده الهشاشة ديال العظام راه كنهضر عليه الدكتور طيب، الدكتور شنو سميتو عفوا سمحوا لي، راه كنهضر عليه واحد الدكتور اللي هو معروف، محمد ما علينا، عفوا نسيت الاسم ديالو. المهم راه معروف كيجي في الاذاعات في الراديو، ما غاديش نبقى نذكر لكم الاسم، ولكن راه معروف دواء على حب الرشاد بلا كيليق لهشاشة العظام. هذه فائدة أخرى. ثاني حاجة كيليق للشعر، البنات اللي عندهم تساقط ديال الشعر وباغيين الشعر طوال وقوة،
عليكم بحب رشاد. بحب رشاد راه زوين. طبخوه مزيان تيطبخ وصفوا داك الماء ديالو وخلطوا به الحنه وديروه لشعركم، راه تيقوي الشعر. هذه حاجه اخرى. والناس اللي كيعانيو من الم ديال الظهر، والناس اللي كيعانيو من جميع الالام ومن جميع كل شيء. وصافي كما كتعرفوا حب رشاد راه زوين بزاف. وهذه هي الفوائد ديالو، وخصوصا الكحبه راه ما تيخليهاش البنات، ما تيخليش الكحبه، ما تيخليهاش، يعني كتحيد الكحبه باذن الله. وشي حاجه راه زوينه وفعاله للبرد باكمله، والكحبه راها ما كتبقاش. تبعوا حب رشاد راه زوين باذن الله. صافي هذا هو الفوائد ديال حب رشاد. كما قلت لكم راه تيليق للشعر، تيليق لهشاشة العظام، تيليق لنزلات البرد، تيليق بزاف سميتو العيالات اللي باغيين يولدوا يمكن ليهم يديروه، اللي عندهم البرد طبيعة الحال، اللي عندهم البرد كان المرأة عندها غير البرد تبع غير حب رشاد راه تخرج تولد باذن الله. وإلا كانت عندها شي حاجه اخرى هذيك اللي خاصها تشوف الطبيب. اما حب رشاد راه ما تيخليش البرد. شنو امتى وقتاش غادي نشربوه بالنسبه للنساء وقتاش ما نشربوش؟ المراه الحامله ما انصح ما تشربش حب رشاد، تبتعد عليه لانه سخون وعنده فعاليه، يعني يقدر يؤدي باضرار للبيبي، يقدر يطيح ليها الوليد لا قدر الله، لا سمح الله يعني. المراه اللي كتكون فيها العاده الشهريه، يكون الوقيته ديال العاده الشهريه، انصح ما تشربش حب رشاد، ما تقربيش الحب رشاد حتى تفوتك وقت العاده، وهذيك الساعه شربي حب رشاد بالصحه والراحه، ما عنده حتى شي اضرار على الصحه ديالك. وهكذا يعني صافي حب رشاد راه ما عندوش شي اضرار كثيره، غير ملي نبغوا نديرو حب رشاد نديرو بمعيار يعني جيد، ما نكتروش منه بزاف، نديرو شي شويه، ما نحاولوا ما نكتروش، لان الحاجه اللي كترناها راه طبيعه الحال غادي تضرنا، وطبيعه الحال غادي تألمنا، وغادي تأدي لينا ضرر. وكنتمنى الفوائد ديالو راه كثيره، ولا بغيتو تزيدوا تقراو على اكثر حب رشاد المنافع ديالو، يمكن لكم تدخلوا غير لجوجل وتكتبوا المنافع ديال حب رشاد، راه غادي يطلع لكم طبيعه الحال وغيطلعوا لكم طبيعه الحال لاش كيليق وشنو اللي ما كيليقش، وشنو الاضرار ديالو، شنو اللي ما كتضرش. وصافي. وهذا ما كان اليوم الفيديو كان ديالنا اللي كيعانيو من الكحبه واللي كيعانيو من السعال في هذه الوقيته ديال هذا البرد وما كتبغيش تمشي ليهم الكحه وكتعذبهم بزاف، شربوا حب رشاد. والله العظيم راه مجرب، هذا هو السيرو ديالي انا الوحيد اللي كنستعمل في هذا البرد، يعني ما كنستعملش شي حاجه في هذا البرد. من نهار اكتشفت حب رشاد وجربته بنفسي ولقيته الحمد لله غير تنشربو تنولي بخير وعلى خير. كاينني تابعت شي سيرو ولا شي حاجه، كاينني مشيت للطبيب. والله العظيم الا حب رشاد صيدليه باكملها عندكم في الدار وما كتعرفوش ليها، تبعوا حب رشاد وديروه، راه زوين خصوصا هاد الوقيته ديال البرد والكحبه راها ما كتبقاش تدور بيك. تبعوا حب رشاد اللي عنده كيعاني من السعال، كيعاني من الكحه، ما كتخليش ينعس، شربوا حب رشاد ونعسوا مرتاحين. حب رشاد ساهل، يمكن لكم تفيضوا غير في الحليب مزيان حتى يفيض ويطيب مزيان وتشربوا كويس قبل النعاس وتنعسوا بالصحه والراحه، غتفيقوا غتلقاو راسكم بخير وعلى خير. تبعوه لمده 3 ايام 4 ايام غتلقاو عليه الشفاء باذن الله باذن الله. حب رشاد راه زوين وعنده منافع كتير على الصحه ديالنا، غير حنا ما كنعرفوش ليهم، ما كنبحثوش على الاعشاب. راه كل حاجه كل عشبه عندها المنافع ديالها، غير الواحد يعرف كيفاش ياخذها ويعرف كيفاش يشرب وما يكترش من الحاجه. يعني راه ضروري الحاجه الا كترتيها راه كتأدي الاضرار، هذا من طبيعه الحال. اي حاجه كتأدي للاضرار الا زدنا عن حدها، راه غير الدواء الا شربناه بطريقه غير منظمه ولا شربناه بزاف راه طبيعه الحال غادي يعطينا ضرر. اي حاجه ولو عندها الضرر ديالها، يعني مكايناش شي حاجه ما كديرش لينا الضرر، ضروري خاصنا نعرفوا ناخذوها بانتظام وبمعيار مقياس يعني جيد. المهم اليوم كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، وكنتمنى يعجبكم الفيديو، واذا عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك
هذا فضلا طبيعة الحال وليس أمران. وشكرا لكم، شكرا على حسن المتابعة، وإلى فيديو آخر إن شاء الله بإذن الله، بحول بقوته يا رب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.